صباح الخير. يا ترى ايه اضرار الادويه المسكنه؟ مين فينا ما خدش مره برشامه اسبرين او برشامه فولتارين او باراستامول او مسكن؟ ايه امتى استخدمها وازاي استخدمها؟ طبعا هي بتستخدم في علاج الالم او في تسكين الالم او في السخونيه. دي الاستخدامات المفروض بتستخدم، واحنا بنستخدمها للاسف عمال على بطال، مش لمجرد انها تقلل الالم. لا، اي واحد دماغه وجعاه ياخد اسبرين. طيب هي فعلا ليها تأثير كويس، وهي بتقلل مدى الالتهاب وبتقلل مدى الألم، ولكن هذا الألم اللي انت عندك في ظهرك مثلا وبيخف شوية بالمسكنات ما بيعملش مشاكل في حتت تانية؟ هنعرف جوه الفيديو ده. لو الموضوع ده يهمك ويهمك تعالوا كده نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناه طب وتنميه بشريه، اخوكم بكالوريوس طب عين شمس سنه 91، ماجستير من المانيا سنه 99. لو حضراتكم بتشرفوني لاول مره يا ريت تشتركوا في القناه، ولو انتم مشتركين في القناه في كمان حاجه جديده اسمها انتساب في القناه، دي عضويه في القناه، تشرفونا هتاخدوا مميزات كتيره جدا للانتساب في القناه. ولو عندكم وقت اكتبوا لي تعليق ولايك ظريف يشجعنا لو انتم فعلا مهتمين بالمعلومات الطبيه ان احنا نعمل لكم فيديوهات اكتر واكتر. هدخل في الموضوع. زي ما اتعودتوا معانا في القناة على البساطة، ايه حكاية المسكنات وايه حكاية الأدوية المسكنة دي؟ الحقيقة الأدوية المسكنة دي او اللي احنا بنسميها ان اس ايدز او ان سايدز، دي مضادات للألم وبتساعد على تخفيف الألم وتخفيف الحرارة. انها بتمنع وصول الإشارة او بتقلل وصول إشارة الألم إلى المخ بميكانيزم معين. ودي بيدخل فيها بقى الادويه اللي انتوا عارفينها زي الايبوبروفين والاسبرين، ويدخل معاه الديكلوفيناك والفولتارين، وكمان ممكن ندخل الكودايين اللي احنا بنستخدمه في بلادنا العربيه في ادويه الكحه. ولكن هذه الادويه ما بتشتغلش كويس على الالم طويل المدى او على الالتهابات المده طويله. طب اعمل ايه بقى لو انا عندي مشكله مثلا في الرقبه زي الست دي اللي رقبتها وجعاها؟ الحقيقه ان الادويه دي للاسف بتتباع في بلادنا العربيه في السوبر ماركت، بتتباع في حتت كتيره، بتتباع اون كاونتر من غير روشته. طيب احنا المفروض نخلي بالنا من ايه بالادويه دي، لا سيما ان احنا بنروح نشتريها على طول. اول حاجه ان هي بتشتغل كويس على الالم الشورت اللي هو الم بسيط، وده يشمل زي ما قلنا الفولتارين والبروفين، يدخل معاهم طبعا كل انواع الادويه زي الاسبرين، النوفالجين، الباراسيتامول. والباراسيتامول على فكره من احسن الحاجات السيف جدا. اما بقى الحاجات التانية فلازم نخلي بالنا منها، بالذات ادويه الكحه للاطفال. الناس بيدوا اولادهم كودايين، ده مشكله كبيره لانه بيأثر على الاعصاب، ممكن جدا يعمل لنا مشكله وانت بتدي دواء كحه. صحيح الكحه هتقل، لكن ده ممكن يأثر على المدى البعيد على طفلك. عشان كده احنا دايما بنقول بنحاول يا ريت يا جماعه ناخد راي الدكتور، والدكتور هو اللي يقرر هل الدواء ده كويس ولا لا. مش اروح للصيدلي اقول له عايز فاليوم وادفع كام مش عارف ايه الكلام ده. يعني الطريقه دي مش كويسه للمدى البعيد. عشان كده زي ما انتم شايفين صوره كده، الراجل ده عامل مشكله مع الصيدلي. دايما يكون معايا روشته، الروشته زي ما الست دي شايفاها، الروشته دي هتساعدني. مش كل دواء طبعا بروشته، زي ما قلنا لو الالم مده طويله او الالم واخد يعني حجم كبير. شايفين الراجل ده كتفه وجعه عمال يوصف للصيدلي وما راحش للدكتور، مع الصيدلي زميله وكل حاجه، لكن الدكتور يعمل اشعه يلاقي فيه حاجه ثانيه. كمان لو الواحد وزنه قليل، الوزن القليل ده مشكله، لانه هيبقى الجرعه اللي محتاج جرعه قليله. لو واحد سنه قليل 16 سنه او كبير في السن اكتر من 65 لازم ياخد جرعه معينه، ولازم ياخد راي الصيدلي او الدكتور علشان ياخد الدواء بالطريقه الصحيحه، مش اي حاجه وخلاص. وكمان مهم جدا بالنسبه للحوامل والمرضعات ان هم يخلي بالهم ما ياخدوش اي ادويه. احنا بنعتبر يعني اكتر حاجه كويس مسكن هو الباراسيتامول، وحتى الباراسيتامول ما تاخديش اكتر من حبيتين في اليوم لمده اسبوع، لان بعد كده انزيمات الليفر ما بتشتغلش. الراجل الطفل اللي شايفينه في الصوره ده عنده ازمه، يبقى انا ما ادهوش بقى ادويه من المسكنات لان ممكن تزود الازمه. ده عنده كونفالجنز، عنده صرع، بتجيله تشنجات، برضه ما ياخدش الادويه دي باي شكل من الاشكال الا تحت ارشاد الطبيب. وكل انواع الحساسيه
حساسيه الجيوب الانفيه، حساسيه الجلد. ليه؟ لان الادويه دي ببساطه بتزود الحساسيه، ايا كان نوع الحساسيه الادويه دي هتزودها. كمان لو عندي صداع شديد جدا مش عايز يروح، ما اقعدش اخد مسكنات. المسكنات هتضيع الالم او تقلل الالم، لكن الصداع هيستمر وهيجي كتير، بالذات الصداع التوتري. عاملين له حلقه كبيره جدا تشوفوها على القناه، وكمان الصداع العنقودي. طبعا كمان لو عندي مشاكل في الكبد او في الكلى، لا قدر الله حد عنده فشل كلوي، لو حد عنده كمان قرحه في المعده، دي مهمه جدا. كل ادويه المسكنات دي بتزود مشاكل المعده، بتزود نزيف المعده، بتعمل مشاكل. كمان مرضى الضغط والقلب بننصح لهم لو ما فيش موانع ان هم ياخدوا اسبرين عشان يداووا الجلطه. هنا بقى ليه فايده، واحنا عملنا حلقه بالتفصيل عن ضعف الدوره الدمويه. ولكن برضه كتر المسكنات ممكن يتعب لنا الاوعيه الدمويه، ممكن يعمل لنا مشاكل. ونصيحه كده، واحط لكم الرابط بتاعها، تشوفوا حلقه الدوره الدمويه واسباب ضعف الدوره الدمويه، دي لسه يعني بقى لها تقريبا اسبوع نزلت على القناه. ولكن مهم جدا ان احنا نشتغل عن طريق الدكتور. كمان الناس اللي حصل عندهم جلطات قبل كده، ناس عندهم جلطات قبل كده برضو بياخدوا اسبرين، لكن ما بندهمش الدواء عمال على بطال بجرعه معينه. طبعا مش منتشر في وطننا العربي الناس اللي بتشرب كحول كتير، دي مشكله، لانه طبعا مش هيجيب اي تاثير هذا الدواء، بالعكس انه الدواء ممكن يتعب المعده اكتر. كمان كل الناس اللي عندها مشاكل في المناعه يا جماعه، امراض نقص المناعه، امراض الروماتيزم، السيستميك لوبوس، حتى الناس اللي عندهم ايدز، برضه بننصحهم ما ياخدوش الادويه دي من غير الشهاده الطبيب. نيجي بقى لموضوع الكودايين، والكودايين ده موجود في وطننا العربي في ادويه الكحه، ما بيتاخدش اكتر من 3 ايام. مش اي ادويه عموما موجوده اون ذا كاونتر من غير روشته ما اخدهاش اكتر من 10 ايام ايا كان السبب. طبعا المفروض ان الادويه دي في اوروبا مثلا بتتاخد بروشته، الدكتور بس هو اللي من حقه انه يكتب الروشته وان هو يطلب لك الدواء ده. احنا بقى بناخدها اون كاونتر ونستخدمها استخدامها كمراهم وكريمات، حاجه كويسه وما فيهاش اي اضرار، بالعكس الليكويد ده بيشتغل كويس وبيشتغل على الاماكن اللي بتعمل الالم. كمان الدكتور هيكتب لي لو الصداع مش عايز يروح، هيكتب لي ادويه احسن او يشوف السبب الاصلي للصداع. يعني احنا اتكلمنا كده على الخطوره وعلى بعض الاعراض الجانبيه. من ضمن برضو الاعراض الجانبيه المهمه جدا انه بيأثر على الجهاز الهضمي، بيأثر على الكلى، بيأثر على الحمل. علشان كده لازم نمسك النشرة، نقرا الدواء ده بيتاخد امتى، نشوف الروشتة الدكتور قال لي كم مرة في اليوم. والاطفال لاقل من 16 سنه بلاش نديهم اي نوع من الاسبرين او من الفولتارين بدون استشاره الطبيب. اتمنى تكون الفكره وصلت، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. يا ريت تسيبوا لي كومنت، واتمنى نكون تلقوا نظره. كمان هتظهر دلوقتي فيديوهات تانية في موضوعات مختلفه في القناه، يا ريت تبصوا عليها، تكتبوا لي رايكم. مستني اسئلتكم ولايكاتكم، ومتشكر جدا ان انتوا قعدتوا معايا لغايه الوقت ده من الفيديو. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنميه بشريه. شكرا.